دلوقتي بقى عايزين نبص على تفاصيل بتاعة الموديول اللي مسؤول عن الداتا كولكشن، او زي ما الناس بتوع السكادا بيسموه داتا اكوزيشن. فالموديول ده شغلته الاساسيه ان هو يأكواير الداتا او يكولكت الداتا من الديفايسز بالبروتوكولز اللي اتعرفت في الديفايس بروفايل ديفينيشن، ويراقب الفريكونسي بتاعت الداتا، هي بتيجي بالفريكونسي اللي متعرفه هناك مظبوط ولا لا. لو الداتا ما جاتش في المواعيد دي يطلع بيها الالارمز. والموديول ده كمان هو اللي لازم يكون فيه طريقه اعرف فيه بيها الرولز اللي هتتنفذ. فلازم يكون في رول بيزد انجن في جي او اي، اقول اشوف فيه الليست اوف ديفايسز، واقول ان الديفايس دي لما الداتا الفلانيه بتاعتها توصل للقيمه دي خد الاكشن الفلاني. فاقوم اقول زي ما قلنا كده في الاكزامبل بتاع الغلايه، عند درجه 50 طلع الارم على جي او اي، عند درجه 60 ابعت ايميل للجروب اوف بيبول دول، عند 70 اعمل اس ام اس، 80 اعمل فويس كول، وهكذا. فدي ديفرنت رولز، لازم يكون في رول بيزد انجن. والموديول ده هو كمان اللي مسؤول انه يعمل الداتا كورليشن زي ما اتكلمنا قبل كده. فيبقى لازم اعرف فيه الايكويشنز اللي هيريليت بيها الداتا ما بين الديفايس بتاعه الحراره والديفايس بتاعه البريشر، علشان تحسب الفيرتشوال سنسور بتاع اللزوجه او الفيسكوزيتي بتاعت السائل اللي جوه الغلايه. فيبقى لازم الايكويشن دي تتعرف في الموديول ده. برضه لازم يكون في جي اي اعرف فيه الايكويشن دي بسهوله، واقول ان الداتا دي جايه من الديفايس بتاعت الحراره ودي جايه من بتاعت البريشر، دخلهم في الايكويشن دي واحسب لي الفيرتشوال سنسور ده، وابني كمان عليه رولز على الفيرتشوال سنسور ده بالرول بيزد انجن تعمل اكشنز مختلفه. ده معناه ان لازم الموديول ده يكون بوضوح وبمنتهى الصراحه في الليست اوف ديفايسز، واقدر من الليست اوف ديفايسز اختار الرول انجن واعرف الرول الجديده واعرف الاكشن اللي انا عايزه. دي الحاجات الاساسيه اللي لازم تكون موجوده في الموديول ده. لكن في حاجات طبعا تانية ماتش مور ادفانسد، بس اتليست اشوف الرولز واعرفها بسهوله، والرولز دي ما حدش يعرف يشوفها غير اليوزر اللي معرفها. فيبقى في كمان هنا اكسس رايتس بتاعت الرولز، مين اللي عرف الرول، والرول لو اتغيرت امتى، ومين اللي غيرها، علشان لما السيستم ده يبرفورم بطريقه مختلفه نقدر نتريس ونقول هو التشينج اوف البرفورمانس ده حصل نتيجه التشينج في الرول دي اللي عملها اليوزر الفلاني. كده نبقى احنا خلصنا الاربعه مين موديولز اللي موجودين في الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم.